مع كدير فيه شلاضه كيزيد لك نكهة السردين من عنده. مع كتبدا تغمس تبدا تاكل كتحس بالحقره. وهذيك اللي كتحط فيهم الماكلة وراه غليظة وعندها واحد الخالة، مرة كتبان لك الخالة هنا، مرة كتبان لك هنا. ملي كيكون فوق الطبلة وكتشوف شي مشهد مؤثر في شي فيلم وتلقى لك لوط قاعد الشلاهبي من طبوحيط، ومع كتحطو في الارض كتلقاه والصق في بلاصة واحد الزليجه. وهذه اللي كتشريه تتكون بنتها سميتها سعاد وكتعيط عليها وهذيك الحرامية. هذا من داك النوع ديال الطباصل اللي كيتحط فيهم الباطل. والعيالات اللي كيشريو هادو ديما كتلقى سميتها سعاد، حنان، مريم، وتتاكل فيه تتحس براسك تابعك النفقة وانت مازال كاع ما مزوج. تاكل فيه الكرعين تصبح في المحاكم في القضية ديال شي فراقشيه.